مساء الخير متابعي شبكة الكرة في كل مكان. ويانا اليوم حلقة جديدة من برنامج Off the Field، وحيكون نجمنا اليوم الكابتن علي رحيم لاعب نادي ديالا. نورتنا وشرفتنا، رمضان كريم عليك وعساك من عوادة كابتن. حبيبي، رمضان كريم علينا وعلى الجميع ان شاء الله. شنو اكلتك المفضلة كابتن؟ سمك. ميسي او رونالدو؟ رونالدو. كأس العالم ولا دوري الابطال؟ كأس العالم. تسديدة من بعيد لو مراوغة ناجحة؟ لا، تسديدة من بعيد. هدف جميل لو فوز صعب؟ فوز صعب. تلعب اساسي لو تكون بديل مؤثر؟ اساسي اكيد. الدوري الانجليزي ولا الاسباني؟ انجليزي. مدرب صارم ولا مدرب قريب من اللاعبين؟ لا، صارم. تلعب للمتعة ولا للفوز بالبطولات؟ لا، اكيد الفوز بالبطولات. شنو أول حلم كان عندك قبل أن تدخل عالم كرة القدم؟ هو حلمي اكون لاعب، والحمد لله يعني انا من بدايتي حققت حلمي وصرت لاعب، الحمد لله والشكر. منو أكثر شخص دعمك بحياتك؟ والدي ووالدتي واصدقائي المقربين. شنو الشيء اللي يضوجك بسرعة؟ خسارة. وين تحب تقضي وقتك حتى ترتاح نفسيا؟ البيت. من هو لاعبك المفضل عالميا وليش؟ انا احب كريستيانو رونالدو، لان هذا الانسان يعني تعبان على نفسه. برأيك منو أفضل لاعب بالعالم حاليا؟ كيليان مبابي. شنو فريقك المفضل؟ ريال مدريد. أفضل مباراة شفتها بحياتك؟ مباراة الانتر ميلان وبرشلونة، دوري ابطال اوروبا. تفضل المهارة ولا القوة البدنية داخل الملعب؟ لا، القوة البدنية. لو تختار لاعب عالمي واحد تلعب وياه مباراة واحدة بحياتك، منو تختار؟ كريستيانو رونالدو. شنو المركز اللي تحبه أكثر شيء بأرض الملعب؟ مدافع. شنو أصعب شيء بحياة لاعب كرة القدم؟ الإصابة. تحب تشاهد المباريات وحدك لو ويا أصدقائك؟ لا، ويا أصدقائي. أفضل هدف شفته بحياتك؟ هدف كريستيانو رونالدو على يوفنتوس. كابتن، أنت كلاعب وياك 4 لاعبين عالميين آخرين بدءا من الحارس تشكلون تشكيلة فريق خماسي ويشاركون بها بطولة عالمية، من تختار؟ الحارس أختار تير شتيجن، ومدافعين آني وراموس، ووسط أختار تشافي ألونسو، ومهاجم أختار كريستيانو رونالدو. كابتن، لو نطلب منك تشكيلة أفضل 11 لاعب بالعالم حسب وجهة نظرك ويا الخطة اللي تريد تلعب بها أنت، بالإضافة إلى مدربك المفضل، من تختار؟ المدرب أختار أنشيلوتي، 4-3-3. أختار حارس مرمى كاسياس، المدافعين الأربعة أختار راموس وبويول ودانيال ألفيز ومارسيلو، والوسط الثلاثة أختار لاعب ارتكاز قدام المدافعين كاسيميرو، وقدامه تشافي وإنيستا، وثلاثة أختار كريستيانو رونالدو وميسي ومبابي. تشكيلة مميزة. كابتن علي رحيم، نورتنا وشرفتنا، نتمنى لك الموفقية والنجاح في حياتك داخل وخارج المستطيل الأخضر. شكرا على متابعتكم مشاهدينا.